تونس. تونس يد وحدة. وصل صوتك. نستقبل ضيفي اللي بحذايا في استوديو اليوم، تونسي عمره 25 سنة أكاهو، اسمه في ال top 10 في مجلة فوربس comme quatrième jeune le plus prometteur de l'Afrique، اللي هو اسماعيل. فرحانة بحذايا اسماعيل بن ساسي اللي اليوم باش يحكي لنا على ال parcours نتاعو à 25 ans، النجاح اللي حقه كيفاش، ويعطينا سر النجاح surtout للشباب اللي قاعدين يسمعوا فينا، et pour le féliciter en même temps ونقولوا له اللي احنا فرحانين به برشا. مرحبا بك اسماعيل. صباح الخير ليندا، merci beaucoup pour l'invitation et صباح الخير pour tous les auditeurs de Mosaïque FM. يعيشك، نهارك زين. اسماعيل، 25 ans كهو، tu fais plus، مش نقصد في ال physique، mais تبارك الله في ال parcours اللي عملته. قبل ما ندخلوا في تفاصيل ال parcours نتاعك والنجاح اللي وصلك موجود في المرتبة الرابعة في مجلة فوربس، quand même معناتها classement prestigieux ويفرح. نبداو ساعة من نقطة البدايه. bon، كل واحد نجم ينجح، مش كان الثنية الوحيدة يمكن ياخذ الباك، اما parmi الحاجات اللي نجموا يوصلوا لبعيد. عام 2009، لخص لنا ال parcours من وقتها اسماعيل. نجحت في الباك عام 2009، bac maths في تونس. بعد الباك مشيت نقرا في تولوز، عملت licence en économie statistique à la Toulouse School of Economics. Par la suite, مشيت لباريس، donc عملت un master de finance في Sorbonne. Que j'ai complété par la suite avec un master spécialisé en technique financière et bancaire في Assas. Voilà، donc برشا توانسة يسمعوا هكا يقول لك انا bon، parcours كيما هكايا ممكن réalisable، علاش ليه؟ برشا من الشباب ربما عملوه وخذوا الباك وقراوا وكملوا الماستر نتاعهم وعملوا parcours هذا، que ce soit في فرنسا والا في تونس. توا ال déclic شنو اللي صار من بعديك؟ اللي صار انك دخلت تعمل في stage في ABC Bourse في فرنسا، هكا ولا؟ et شهرين بركة دخلت باش تعمل stage، يا اخي خرجت سيد associé وامورك واضحه، مش حتى انت associé مع جماعه، هما associés معك. كيفاش صارت العمليه؟ والله صحيح. شهرين هكا. يقولوا la vie elle est faite d'opportunités، وانا جاتني opportunité باهيه برشا و j'ai pu la saisir. Donc ma troisième année de licence، كنت نقرا في تولوز، دخلت نعمل في stage في abcbourse.com اللي هو اول site boursier indépendant في فرنسا. مازلت ما مشيتش السوربون وقتها؟ مازلت ما مشيتش السوربون، مازلت ما كملتش الماستر نتاعي. Donc, وغاديك j'avais معناتها un contact direct avec les dirigeants نتاع ABC Bourse وكل شيء. Et je suis parti d'un constat، اللي في تونس il n'y avait pas un site internet ou un média dédié à l'actualité financière, boursière et économique معناتها de haute qualité. Donc m'est venue l'idée donc de développer un site internet dédié للبورصة في تونس. مشيت شفتهم، معناتها مشيت شفت عروفاتي وال directeur général نتاع ABC Bourse. وانت stagiaire عندك شهرين؟ وانا stagiaire عندي شهرين. وقتاش، قداش عمرك وقتها؟ 23 سنة. اي، c'est courageux. 23 سنة. Donc مشيت شفته، قلت له voilà، il y a une opportunité في تونس، اش قولكم كان نلانسيو نفس الموديل نتاع ABC Bourse في تونس؟ قال لي باهي، عمل لنا étude de marché وشوف، نشوفوا من بعد نعملوا analyse est-ce qu'il y a vraiment des opportunités ولا. ما ضيعتش الوقت انت. C'était un vendredi. هو قال لي يعطينا، عمل لي l'analyse de معناتها de marché، l'étude de marché نهار الجمعه. نهار الاثنين رجعت له بالليل. نهار الاثنين رجع على بيروه كي week-end، حاسين week-end عداه. كهو، donc après on s'est lancé dans le développement et on a monté une équipe في تونس et الحمد لله le projet a pris de plus en plus d'ampleur. Il y a eu beaucoup d'engouement autour du projet. احنا faut savoir ثاني نهار نتاع لانسينا فيه ال site، alors que احنا ما فما حد في تونس وحد ما يعرفنا، on avait 3000 visiteurs. Déjà. Donc 3000 visiteurs على ثاني نهار. Donc من وقتها on s'est lancé dans le développement, on a monté une équipe de journalistes في تونس معناتها et le projet a pris de plus en plus d'ampleur. Voilà، entre temps معناتها رغم l'exploit اللي عملته déjà هكا في شهرين على stage، دخلت خرجت ب site كامل، ال poste بعد جاك واحد اخر في بنك prestigieuse في فرنسا. والله le dilemme جاني بعد ما لانسينا site، soit نكمل قرايتي soit je me lançais complètement dans معناتها في البورصه.com، وانا وقتها مازلت ما كملتش الماستر نتاعي وكنت نحب نكمل الماستر نتاعي، خاطر avec une licence c'est pas très évident par la suite، on savait ما نعرفوش شنو الدنيا معناتها nous réserve. Donc طلعت لباريس، كملت الماستر نتاعي في سوربون، je gérais البورصة à côté وفما l'équipe في تونس، نمشي ونجي على تونس، وقلت bon، نكمل الماستر نتاعي باش نروح لتونس direct. كملت الماستر نتاعي، je me suis fait chasser، معناتها on dit ça c'est chasseur de tête. Chasseur de tête من Edmond de Rothschild، donc qui est une des plus grosses banques privées معناتها في فرنسا. Et c'était un rêve pour moi d'intégrer une banque aussi prestigieuse، donc ما خممتش برشا الحقيقه، donc دخلت نخدم في Edmond de Rothschild، خدمت عام و3 شهور. حلمه قصيرة كانت. والله حلمه قصيره، mais c'était un choix. C'était un choix، c'était un choix، خاطر وصلت للهدف نتاعي، شفت كيفاش العالم تاع ال finance كيفاش. À l'échelle internationale معناتها يصير وكيفاش الخدمة تصير. J'ai beaucoup appris، تعلمت برشا، خدمت برشا، خدمت مع عباد معناتها عندهم des postes très prestigieux، ils ont un pouvoir معناتها كبير ياسر. كهو من بعد في نوفمبر اللي فات نهار j'ai décidé de démissionner، معناتها قدمت استقالتي من البنك. Pourtant tu étais bien وقلت حتى مرتاح في الخدمة financièrement. J'étais bien، mais البورصة c'est un projet c'est un petit bébé pour moi معناتها et qui est un projet qui me tenait à cœur، donc قلت bon، كان من توا je m'y consacre pas، عمري ما باش يجيني ال courage معناتها باش نهار اخر. Donc tu as pris le courage انك رجعت لتونس quand même. ان الناس تحب تخرج تمشي تلقى حلول برا، انت خذيت décision انك ترجع plutôt لتونس et معناتها تنجح لهوني autrement عن طريق déjà البورصه.com، le site اللي lancيتو لهوني في تونس. وقبل ما نتعدى السؤال اللي بعد، اللي عندك question par rapport رجوع لتونس، فما برشا ما بين les jeunes توانسة اللي موجودين ailleurs في العالم يقول لك انا نحب نرجع لتونس. علاش؟ خاطر c'est un marché مازال ماهوش développé برشا، donc il suffit اني نشوف اش فما صاير لبرا، نعيش ونخدم فيه، j'essaie de l'appliquer في تونس، déjà عندي pourcentage باهي من réussite. Est-ce que هذا كيفاش خممت ولا لا؟ صحيح ميدوكس، il y a plein de choses à faire في تونس، معناتها il y a plein d'idées à lancer. فما مشاريع كبيرة نجموا نلانسيوهم في تونس، surtout pour nous les jeunes معناتها واللي qui ont une certaine diversité وعاشوا شوية لبرا وعاشروا شوية عباد معناتها dans différents secteurs. Il y a énormément de choses à faire معناتها، il faut juste oser l'entrepreneuriat et avoir le courage معناتها de se lancer dans ses propres projets. اما اللي يلقى راحته لبرا en général صعيب انه يرجع، يقول لك je suis bien là-bas، علاش ناخذ risque نرجع لتونس؟ C'est bien d'avoir le courage زاده باش تتجسد الافكار اللي عرفتها وتعلمتها غادي لهوني، et c'est pas toujours évident. Donc اليوم اسماعيل، une dernière question ل les jeunes اللي قاعدين توا يسمعوا فينا. معناتها تبارك الله عليك، 25 ans كيما قلت موجود quatrième في classement في magazine نتاع Forbes، quatrième jeune le plus prometteur d'Afrique، وهذه حاجة ربما تفرحك برشا، لكن مازلت تحب تقدم لقدام. نجموا نعتبروا ال parcours هذا coup de chance والا خدمت، تعبت، ضحيت؟ يمكن برشا يسمعوا هكا تصويره محلاها مزيانه، mais derrière ça il y avait quand même شوية تضحية، هكا ولا؟ والله il y avait برشا تضحيه، معناتها تعرفوا c'est pas facile l'étudiant معناتها باش يخرج يقرا لبرا. Donc j'ai enchaîné في كنت étudiant tous les jobs d'étudiant اللي كانوا كنت تخيلوا في بالك. Et يقولوا الدنيا elle est faite d'opportunités. Moi j'ai eu C'est pas un coup de chance؟ C'est pas un coup de chance، c'est pas un coup de chance، خاطر خدمت وتعبت. Entre autres خدمت في ال marché نتاع الخضره. اي، خدمت في ال marché نتاع الخضره، كنت نقوم 5 نتاع الصباح باش نمشي نخدم في ال marché نتاع الخضرة pour pouvoir financer mes études. ما طلع عليك مش خايبة بكل، polyvalent، تبارك الله علي اسماعيل. Donc voilà, il faut que الشباب التونسي il ose l'entrepreneuriat، il y a beaucoup de choses à faire. ما تستناو شيء من الدولة، انتوما اسعاو، انتوما حقوا احلامكم، انتوما اخدموا، انتوما اتعبوا و n'ayez pas peur de l'échec. معناتها il faut juste utiliser l'échec comme une force pour rebondir et aller plus haut et plus Voilà, loin. Donc اللي عنده شهاده، عنده قرايه، عنده يستنى في l'opportunité، يقولوا امشي لها، ما نقعدش تستنى. امشي لها، ما تستناهاش، خاطر ماهيش في تجيك وحدها. نحب نشكرك برشا اسماعيل على حضورك معنا اليوم. Juste ابراهيم قال لك برافو على الحطه اللي حطتها على البابيون وعلى التنسيق. وتصور bien sûr تلقاو على page احلى صباح by Mosaïque FM مع الفيديو على site Mosaïque FM. Exactement، الفيديو بال interview كامله. اسماعيل بن ساسي، شكرا ليك. بالحق نحب نشكرك ونحب نقول لك اللي معناتها شباب التونسي الكل ما يتبع ال parcours هذايا ويحقق نجاح ب des idées كيما هكا innovantes. Merci beaucoup على حضورك معنا اسماعيل بن ساسي اليوم في احلى صباح.